يسأل السائل: فضيلة الشيخ، هل يجوز أكل كلب البحر والبطريق؟ وإذا كان ميت فهل يجوز أكله أم يزكى؟ يجيب الشيخ حفظه الله: إن كل من لا يعيش إلا بالبحر فهو حلال، وذلك لقوله تعالى: أحل لكم صيد البحر وطعامه. وبذلك كل من يعيش في البحر فهو حلال، ولو كان على صورة كلب أو حية أو عقرب، كله حلال، لأنه من أنواع السمك، فالسمك أنواع. والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.